السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوكي أرى ميدي دم جرة سبورتي دلقو ريسيتي منتي حرارة مع آسيا دلقو دا جبدو تأمتا ميك أفوري دابتنا لا خود ديتنا يتون أكنا را خاتو فكرتي سومنا سيني يجو سومنا كيسمو وهم درا سومنتا يجو سومني ما غرا كلا ولو قفصنا قامنا خيت اللي ما أكهاروتي بيلي ويا خرنان كان أما ميتو مي لما يجون ويا مي دي دما يجون ويا مراسة ودا ما إذا عرفاتو ندرة جرا سو إذا عرفا كنا إذا عرفا كنا وهند إفني حرارات ورانو جرتو هند إفني أكهارات إذا عرفات مسابقة نمتازة يجو سني في مامبراز هند